السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سريعا خلينا نشوف ايه الفرق بين الفانكشن وبين الميثود. طيب التعريف البسيط للفانكشن هي مجموعة من الانستراكشن عشان تنفذ تاسك معين، او بنقول عليها بلوك اوف كود علشان ينفذ تاسك معين. طيب عشان اعرف فانكشن في البايثون بستخدم الكيورد ده، بعديها بكتب اسم الفانكشن. خلينا نعمل فانكشن تجمع رقمين مثلا. اسم الفانكشن لازم يكون معبر. هنقول sum two numbers. اوكي، وهنبدأ نبازي الارجيومنتس. انا محتاج argument 1 number 1 و number 2 مثلا، وهنقول انها هتريتيرن num1 plus num2. اوكي، يبقى الفانكشن عبارة عن return للسميشن بتاع رقمين. اوكي، طيب عشان اكل الفانكشن هاجي والله اكتب اسم الفانكشن sum two numbers، وهبدأ ابوزي البارامترز بتوعي. هقول 10 بلس 15 مثلا. اوكي، طيب عشان اشوف الاوتبوت هبدأ print، وهنعمل هنلاقي الاوتبوت 25. ده كده تعريف الفانكشن ومثال عليها. طيب الميثود عبارة عن فانكشن بس متعرفة within class. اوكي، يبقى هي عبارة عن فانكشن associated مع class او object. طيب عشان نبدأ نعرف class في البايثون بنبدأ نستخدم الكيورد class. اوكي، واسم الكلاس بتاعنا best practice ان اول حرف في اسم الكلاس يكون كابيتال. هنقول مثلا sum بالشكل ده، وهنبدأ نعرف نفس الفانكشن. اوكي، within الكلاس بتاعنا. طالما انا بعرف function within الكلاس بتاعي يبقى لازم اول argument يكون السيلف كيورد عشان يشاور على instance او object من الكلاس بتاعي. طيب علشان انادي على الفانكشن او الميثود بتاعتي، خلاص اتفقنا دي كده بنقول عليها function والتانية بنقول عليها method. طيب عشان انادي على الميثود بتاعي لازم الاول يكون عندي object او instance من الكلاس بتاعي. هقول مثلا object 1 هي equal sum. اوكي، وهنبدأ نقول له اعمل لي print sum الobject 1 dot sum two numbers، وهبدأ أوزي رقمين 5 و10 مثلا. اوكي، وهبدأ أعمل run هلاقي الاوتبوت 15. اوكي، يبقى الفرق بين الفانكشن والميثود ان الفانكشن عبارة عن مجموعة من instructions بهدف انها تنفذ تاسك معين، او مجموعة من الكود هدف ان هو ينفذ implementation او logic معين. اوكي، طيب الميثود هي بلوك اوف كود بس متعرف within class، وبيكون دايما مربوط بالكلاس او associated with الكلاس بتاعي او الاوبجكت بتاعي. علشان انادي الفانكشن بعمل كل الفانكشن، علشان انادي الميثود بقدر ان انا اناديها within الاوبجكت او within الانستنس اللي انا حاطه من الكلاس بتاعي.